أعزائي المشاهدين بكل مكان، حاليا راح نشوف آلاء الهندي وهي يا رب تقلد عدل. حبيبي مو رومانسي يعاملني بقساوة، أقول له عاشوا أهل الكويت، سمعوا المقطع الجاي. أقول له جيب لي وردة، يقول لي ذي فضاوة، أقول له نضوي شمعة، يقول لي ما بيعت ما. حبايب قلبي أهل الكويت على راسي والله. أوف شي ورا بعض يلا مو دقم مني. أنا رقعة يا أغلى حبيب، بقول لك لا كده كفاية حبيبي، مهما كنت بغيب بقلبك كنت جوايا. صعبت لك اللعبة، أبي ميكس أصالة وعايشة المرطة الله يرحمها. حمد يلا أبون يلا. منسية يا أنت الله لالي عندكم طاري أنا كل يطال. شوف الصورة ورا.